بكري وين كنتوا كي كنا نروحوا نشرو القفطان من المارشيات ويقول لك هذا المنصوريه تاع المغرب؟ الناس العزاز، ديروا واحد like على ضد، راكم عارفين علاش هادر، وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو باش يطلع الناس اخرين. يلا نبداو. بكري وين كنتوا كي كنا نروحوا نشرو القفطان من المارشيات ويقول لك هذا المنصوريه تاع المغرب بالتكشيطه، القفطان ديال المغرب جاي من المغرب وحر؟ وين كنتوا؟ ولا غير هادو 3 سنين بان لكم التاريخ تبدل؟ اختي، التاريخ يشهد عن نفسه، il a pas besoin de toi، il a pas besoin de toi. حنا كي كنا نروحو نشريو العروسة باش تتصدر به، يقول لها كاين ديال المغرب جاي حر، وكاين ال local، وكاين هادي انت وين كنتي؟ علاه ما غيرتيش التاريخ بكري؟ علاه دوكا بان لك هادو 3 سنين كي تكرفست الحالة بغيتي تبدلي التاريخ اللي في عمره قرون؟ شكون انت كاع؟ انت شكون سامع بيك باش تغيري حياة الشعب كامل؟ Mais t'es malade ou quoi، ma sœur؟ Mais vous êtes sérieuse؟ Vous êtes sérieuse؟ حاجة ما تخصكش، ماشي تاعك، ماشي تاعك، ما دنايش ليها. بغيتي تشليها بالذهب، راكم تبهدلوا، بهدلتوا بينا، راهم يضحكوا عليكم يا المكشوفات، يا المعيوفات، يا الخنزات، يا اللي ما يجي عليكم لا قفطان ولا كراكو، يا البايرات. شا بغيتو؟ بغيتو تبدلوا التاريخ؟ صحة، خاصكم ديروا احتلال. هاو سيروا احتلوا ذاك الشعب هذاك وديو له التاريخ ديالو كما داو لكم نتوما التاريخ ديالكم. هبلتوا. واش في عقلكم؟ نلبس انا القفطان وكتبت عليه مغربي، قالت لي علاه كتبتيها ومسحيها. شكون انت؟ اجي قابليني بوجهك. انا اتحداكي قدام 500 عبد يشوف فيا، اتحداكي. نبعث لك، déjà ما نبعثلكش العنوان، راه عندي في الانستا. اجي عندي ونحل لك ال live وقابليني بوجهك. لا انت مرا، يلا وقوليها لي في وجهي. اقسم بالله كون ما نبحتكش مشنتفه منتفه كيما ديك الدجاجة اللي قبضوها يريشوها قبل ما يطيبوها. ابسقي لي على وجهي، ابسقي لي على وجهي. مع الهضرة سهلة derrière les réseaux. نكتب، تكتبيش هكاك ولا نحي لك abonné. عاوديه، abonné عاوديه. ما على باليش بلي abonné تاعك راح تزيد في العمر ولا خدرك بلي حسنات، وكون نعرف هذا خلينا الجنة. يا وقول لك ما نضرب لا شيتا ولا نمك، القفطان مغربي ويبقى مغربي. اللي بغى يموت يموت ولا يمشي ياكل الحوت. يا والله ما تبدلوه، يا والله ما تمحوه، يا والله ما تدوه. يا وها نقولها لكم ونزيد نعاودها لكم، احنا عرفنا المغاربة بالقفطان ديالهم. هو عندهم الالباس متعدده، ولكن هذاك اللباس معروف بشتى بقوه. الناس العزاز، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. تهلاو في راسكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.